الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأقوالنا وأفعالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحده وحيدا وأحدا بلا مجد وجد ومنصب ومسب في الكمال لا شريك له ولا نذير له ولا هادي له ولا مشيع له ولا مثل له ولا مثال له ولا مقارن له ولا مبادئ له ولا مصافي له ولا مقابل له ولا مدانع له ولا ولا جلد ولد ولا جسد وجود وعظم لا شريك له ولا نذير له ولا نذير له ولا مثل له ولا مقابل له ولا أول له ولا آخر له لا خالق إلا الله لا مالك إلا الله لا وارث إلا الله لا معبود إلا الله لا محبوب إلا الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا مرغوب إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وأنه لا معبود ولا مسجود إلا هو ولا ناصر ولا نصير ولا قادر ولا قدير إلا هو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب قول لا ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده السبحان ووحدة الرحمن ووحدة الإعلان ووحدة الإعلان ووحدة الإتقان ووحدة القرآن بعزة الرحمن ثم نشهد أن سيدنا وسندنا مؤيدنا مهدوبنا مهدوبنا معصومنا مقصودنا مقصودنا معصومنا مقصودنا مقصودنا أجدد الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق وأحسن الخلق من الحسن والستارة والولاية والحكاية والعناية والهداية والأمانة والإمامة أعلانا وأجلانا وأتقانا وأذهلنا وأرفقنا وأنورنا وأفضل
أعظمنا وأكبرنا، أحمر أنور أجدر أثقل ألطف أنور أكمل. ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وشفيقنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا خاتم الأنبياء والمرسلين وأفضل الخلائق سيد الأولين والآخرين. وصلى الله تعالى على محمد المصطفى والملتقى والمنتدى والمجتبى وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.